هن صغار بس سريعين. رح نحط بيرك بالهجوم ووحدة من البنات بحراسة المرمى. كأنك أنت من أولها عم تستخف فينا إذا مانك ملاحظ. لا هيك ما بيمشي الحال. أصلا الحراسة بدها واحد يكون طويل. الفكرة انهم بيركضوا وما بيشوفوا قدامهم، لهيك نحن خايفين يطحشوا عليكم ويأذوكم. ايه والله عن جد، لانه اذا واحد منهم دفشكم رح نضطر نعلق معهم بمشكلة ونتخانق، بلا ما تفوتونا هي الفوتة. عفوا، وليش لا تتخانقوا؟ ما فهمت. بالرياضة بده يكون في روح رياضية، يعني الخناقات ممنوعة. يلا روح على المرمى بسرعة، يلا. طيب لكن انتوا وقفوا بالاول وبس تجيكم الطابة شوطوها، اتفقنا؟ لا عن جد؟ ايه؟ لازم نشوط الطابة؟ ايه؟ منيح انك قلت لي، ما كنت بعرف والله. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، يلا يلا يلا. توزعوا. جاهزين يا شباب؟ فينا نبلش؟ ايه كوتش، جاهزين.